من يرزق الطير في الأجواء يشبع من يرزق الطير في الأجواء يشبعها من أرشد العمي عن آياته بصرا من الذي سجدت كل الجباه له ودك لما تجلى نوره الحجر من سخر البحر فيه الفلك تعبره من أنزل الماء حتى أنبت الشجر من الذي خلق الإنسان صوره من اصطفاه وشق السمع والبصر من يستر الذنب مذ أنبت تفعله والخلق لو علموا من منهم سترى هو الرحيم الذي استوفاك رحمته كم مصحف مذ تعلمناه قد أجرا هو الكريم الذي أهداك عافية وإن بلاك فمن ذا يدفع الضرر ألقى الرواسي فوق الأرض شامخة ألقى بها سبلا كي تهدي البشر يسبح الرعد تعظيما لقدرته كذا الملائك من خوف إذا ذكر سبحانك الله كم أعطيت من نعم ونحن في غفلة طوبى لمن شكر